فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك وأنا اخترتك فاستمع لما إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، قاری قرآن شیخ سلیمان الشہاب، نعرہ تکبیر. ما شاء الله ما شاء الله على رسلك يا شيخ محمد، ما شاء الله ما شاء الله. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى إنني أنا ما شاء الله. احسنت جميل. مسكين الان خوشها الله اكبر. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية إن الساعة آتية إن الساعة آتية أكاد أخفيها فلا تجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي
माशाल्लाह। माहादल जमाल शेख माशाल्लाह। भाई फूल ना फेंके, फूल ना फेंके, तंग हो रहे हैं, फूल ना फेंके। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपकी मोहब्बत खूब। قال يا صاي قال يا صاي أتوكأ عليك وأهش بها على قال هي عصاي أتوكأ عليك وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقوها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتك الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت
وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله جميل جميل سليمان جميل ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس
हजरात बैठ जाएं, हजरात बैठ जाएं, तलावत ये बंद कर देंगे, बैठ जाएं, इनका सांस बंद हो रहा है, बैठ जाएं। अल्लाह अकबर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم अल्लाह माशाअल्लाह। صدق الله